الدوزاج البرانسيب جينيرال ديالو هو انك تلقى لا كونسنتراسيون ديال واحد السوليسيون لا كونسنتراسيون ديالو ان بوان عارفين يعني انك اش كتساوي؟ كتساوي بلس No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, I. Concernant le dosage, bien sûr, je n'ai plusieurs détails concernant l'acide basique. Je n'ai l'équilibre, les transformations s'effectuent dans les deux sens. Je n'ai un pH, je n'ai pH moins ou plus, je n'ai taux que Z ma dilution, que R équilibre et K sont des constantes, dépend que de la température. Je n'ai le facteur de dilution, les OST initial, ST final, le final, à la initial. Deuxième cours deuxième chapitre, je n'ai fait KA, PKA, les constantes d'acidité, je n'ai diagramme de distribution et diagramme de prédominance. Ou je n'ai aussi comment on peut déterminer espèce prédominante à la forme. Ou je n'ai une relation très très importante, le cours théorique, voilà, plus log de la base sur l'acide. Bien sûr, je vais faire un dosage. Le principe général des dosages. Dosage, le principe général, c'est la concentration de la solution, la concentration de un point. D'une manière générale, le dosage, nous acide de l'eau, nous avons une solution, nous avons une étiquette effacée. Après, nous avons des données. Parmi les données, la concentration. La concentration. أنا ما عارفش لا كونسنتراسيون شنو نقدر ندير بيه واحد ماني دوني واحد اكسبيريونس دوني نو خصنا نعرف لا كونسنتراسيون كنديرو لو مونتاج اكسبيريمونتال du dosage pour déterminer principalement la concentration ديال السوليسيون اللي كنسميه سوليسيون اتيتري ملي كتكون لا كونسنتراسيون ديالو انكون عرفتي انا في هاد السيتوياسيون هادي درت معايا في هاد السيتوياسيون غنفترض على ان السوليسيون اتيتري يعني اللي ما عارفينش la concentration d'eau est un acide. Alors, est un acide. Maintenant, solution attitrée, nous avons par exemple HCOOH. T'as très bien. باش خاصني ندوزي H11. عندي H11. Non, c'est forcément. Donc, puisque nous avons un acide, خاصني ندوزي la base. كان هنا une base, خاصني ندوزي acide. Après, on doit H3O+. Exactement. On a dit H3O+. Donc, maintenant, premièrement, on a un montage expérimental, parfois, il y a des flèches qui دخل timide, qui دخل des chèques phrases. كيفاش؟ كيجينا؟ كي لي فلاش هنا؟ كيوصل ديجا لهنا. كيقول لي سوليسيون اتيتري. نو. ما نقول لي سوليسيون اتيتري تدخل داخل. صافي؟ اولا ما كيبقاش يعرف واش يقول لك سوليسيون اتيتري ولا باغون. لا، الباغون كيمشي ليه. لو باغون ماغنيتيك كيمشي ليه. صافي؟ هذا شنو هو بي اش مان. L'électrode de pH. Durée graduée, la solution ديالها solution تيترون. وفرق عليا بين هذا وهذا. كي اللي كدير لي في هنايا اش يقول لي؟ سوليسيون تيترون. لا. خصو يدخل داخل. ها فين هي السوليسيون شتي؟ اما هاد السوليسيونات graduée بيان سور. باش هذا بيان سور سيبور باش بيوغا بيان سور. هنا باغون ماغنيتيك بيان سور هذاك لاجيتاتور. électro magnétique ديال لو كابل ديال لاجيتاتور. هادشي اللي كاين. دونك معنا هنا هاد الباغون شنو اللوجيك ديالو؟ سي pour obtenir une solution ou un mélange réactionnel homogène. Pour obtenir un mélange réactionnel homogène. باش ملي طرح لي التحليه شي بوت هنا من اش او موان تلاقى مع هذا اش يوقع لها؟ هاد البوت هادي ترياجي مع الكونتوني ديال البشر كامل. اش كيكون هنا؟ في هاد لاجيتاتور الكترومagnétique كاين واحد المورسو دو فير حديده. هاد الباغون المagnétique اش كيدير؟ هو راه مباشر كينصب عليها
مع كدور هاد المعصوم كيدور معها ليمون، ملي كيدور معها ليمون كيدور معها solution. Donc l'objectif ديالو c'est pour homogénéiser la solution ou bien le mélange réaction. حقاش الرياكسيون اللي تكون dans le B dans le H. Donc رد معايا البال اشنو هو l'objectif ديالي انا؟ هو انني نقص الكونسونطراسيون ديال سوليسيون. دقيق هاد لا سوليسيون تيترونت كنكون انا عارف لا كونسونطراسيون ديالو، مثلا بيسكو هو اون باز غنسميها سي بي. دقيق يعطيها لي باغ اكزومبل اكزرسيس 0.1 مول بار لتر. دقيق مزيان سي ا اللي هي ديال لا سيمانه سي ا voilà c'est A et un volume. Par contre, في عارضة حقاش أنا كنهز الفوليوم أنا دخلت لقيت البوتيل ما فيهاش كونسونطراسيون ولكن ملي غنبغي ندير لها الدوزاج غنتحكم في الفوليوم غنختار واحد الفوليوم دوني. المهم هاد الفوليوم في A راه فوليوم باغ اكزومبل 10 مليلتر. دقيق مزيان أول حاجة كنديرها نديرو كوطا. ملي غنبغي ندير انا كوط هابوط ياك كلها في واحد لاسون خصني نوقف ياك. علاش خصني نوقف؟ باش نعرف البوان ديكيفالونس. دقيق اشنو هو البوان ديكيفالونس ديالي؟ ليكيفالونس او نيفو دو لا كونتيتي دو ماتيير. ليكيفالونس او نيفو دو لا كونتيتي دو ماتيير. ملي كيولي عندي قد لا كونتيتي ماتيير ديال لاسيد قد ديال لا باز عندي فيها البوان ديكيفالونس. باش ندير لها روبيراج باش نروبيريها اشنو خصني ندير؟ اول حاجه رد معايا البال انا لحد الان باغي سير الغوبيني ديال اليوغا زوج كنجي هنا هاد الميلي ديالي اللي هو لاسيد اي جاجوت كيلكو غوت دان انديكاتور كولوري. انا جو سيبوز ان الانديكاتور كولوري هو اش تي ان دي ان دي موان اللي كيستعملوه ديما وهادشي اللي عليه في الكور اللي فات. هادي ملي شنو فيه؟ اسيروراج. اشنو زدت عليه انا؟ اشنو قبل باقي لي روبيني قلنا فيرمي زدنا عليه كيلكو غوت دان انديكاتور اش اي ان دي الكوبل ديالو اي ان دي موان. دقيق زدناهم هنا. اذا لا رياكسيون كي سي ديرول دون لو بيشر شناهي؟ هي اونتر HCO و H كماسي غير مع لا باز ديال الانديكاتور. إذا أوتوماتيكمون ملي غنزيد أنا الانديكاتور كولوري غتنوض لا باز ديال الانديكاتور كولوري غترياج مع لا سي سي لوجيك. إذا بليس بلوس إي إن دي موان كيس كيل دون HCO موان بلوس H إي إن دي بلوس H إي إن دي. هنا غير واحد المسألة هنا مهمة شحال ديال لاسيد اللي غيرياج مع لاباز؟ غير شوية بورسونتاج فارغ. علاش؟ غير باش يعطيني الكولور باش هاد السوليسيون تولي تميز باش تولي كاركتيريزي بهاد الكولور. بيان إذا دابخي ليكواسيون اللي وقعت لي هنا اش من كولور غادي نشوف؟ غادي نشوف الكولوراسيون ديال اش ان دي. راه حنا قلنا في الكور اللي فات ان في الكوبل اسيد بازيك chaque espèce عنده كولور كاركتيريستيك ديالو. مثلا هذا البلو جون روج اورانج المهم انت عقليها اش واش اللي كولور كاع هو ما تحطش داكشي غير انت عقل ان chaque espèce عنده كولور. دقيق ملي زدت انا الانديكاتور كولوري باسكو جي اجوتي الانديكاتور كولوري ياك وقعت هاد الرياكسيون او كور دو سيت رياكسيون جي برودوي اجي ان دي هو اللي كيولي الكولور ديالو في السوليسيون. علاش؟ كنبرودوي انا واحد ليسبيس هي لا بروديسيون بما انني غادي ننتجو راه يولي الكولوراسيون ديالو هي اللي باغيه على السوليسيون. دقيق اذا لا كولوراسيون اوبسيرفي روماركي دون لا سوليسيون هي لا كولوراسيون دو اش اي ان دي. نقول لك جي سي لا ريبونس تكتب لي لا رياكسيون غير هو اللي كاين هنا الكولور ديال الكولور ديما تاع اش اي ان دي ماشي توجور. إلا كانت لاباز ديال برودوي إلا كانت لاباز غتكون إي إن دي صافي. لسه اش غندير؟ غتولي شكون اللي غيجي فيه إلا كانت لاباز هنا؟ غيجي اش إي إن دي اش غنعني؟ إي إن دي. إذا غنأوبسيرفي لا كولوراسيون ديال إي إن دي. إذا دابا اش درنا؟ عطينا السوليسيون ديالنا واحد الكولور دوني غنحلو الغوبيني ديالي ندير لاجو باقي يلاه غنحلو الغوبيني باقي ما هبطش يقطع
ياك البي اش خدام ولا خدامش؟ خدام. اول فالور غيعطيها هي البي اش متر ديال لاسيد بوحدو، ديال لاسيد بوحدو. هادي اش كنسميها؟ غنسميها البي اش زيرو. هو البي اش is يعني lorsque le volume de la base ajoutée égale zéro. Supposons شدينا هاد لاسيد مع لو، هي الفوليوم اجوتي ايكال زيرو. اش كان هو؟ كان هو لو، يلاه بريباري سوليسيون ديال لاسيد. داخل شدينا لاسيد درنا مع لو وغندير لي دوزاج. داخل سيبوزون هاد الرياكسيون ديال اونتر HCOH et H2O ياك اللي عطيني HCOO موان اي H3O بلس، حسبت ليها انا الطو ديالها مثلا ياك لقيت اون فالور اكس اللي هي تري انفيريور ا 1. يعني ان كا اللي كنا دوينا عليها في الكور اللي فات اللي هي H3O بلس او كاري على سي في الحاله هي طوكا H3O بلس. هاد الديفيرونس كيساوي؟ غتقول لي سي موان H3O بلس، غتقول لي تقريبا هي سي ا. بوركوا؟ لأن هاد لاسيد est faiblement dissocié. الطو ديالو كي داير؟ الطو ديالو صغيرة بزاف. إذا هادشي اللي يتفاعل منه شحال؟ شنو هي الطو؟ غادي ديفيني الطو. قلنا il représente un pourcentage de la quantité de matière réactante. يعني كيعطيني النسبة ديالو شي يتفاعل. بما أن الطو ديالو صغيرة 0.02 يعني 1% باش نضربو في 100 وكتبقى 0.2% ولا 0.3%. يعني البورسونتاج كي داير؟ البورسونتاج رياجي قليل. فين كاين H3O بلس؟ لي برودوي. شحال برودويت؟ شي حاجه قليله. علاش؟ كيقول لي ان لاسيد فيبلمون ديسوسي. داخلين؟ يعني هذا الشيء اللي غيكون في ليطا فينال اللي نتج انا ب H3O بلس في ليطا فينال دوفون لا كونسانسيون انيسيال مالو نيكلي. يعني ان كا اش كتساوي؟ كتساوي H3O بلس او كاري سور CA. يعني أن KA فوا CA كتساوي H3O بلس أو كاري. يعني أن اللوغ دخل لي اللوغ، يعني أن اللوغ ديال KA بلس اللوغ دو CA كتساوي اللوغ ديال H3O بلس أو كاري. البويسونس اش كيدير؟ كيهبط. إذا اش تولي عندنا؟ دو لوغ H3O بلس ندخل موان زان باش تولي عندي هنا موان لوغ دو كا زي موان لوغ دو سي ا موان دو لوغ ديال H3O بلس موان لوغ H3O بلس. إذا هي شحال؟ إذا هي بي اش. موان لو كا PKA moins log de CA. تعرفين ياك؟ إذا الPH يساوي 1/2 زائد PKA moins log CA. بيان سور هاد PH ديالنا PH زيرو. يعني ملي كان لاسيد مع H2O باقي مزدناش لاباس ديال الفلوغات، باقي بوحدو. داخل نبريباري السوليسيون ديالو اللي غندوز ندير دوزاج. اذا عرفنا الكونغاسيون، عرفنا الديبار ديال الرياكسيون. اشنو عندي؟ ماتنون نحل غوبيني. اشنو غنفترض؟ غنفترض انه عندي مثلا 4 ويغوت وهنا 5 غوت مثلا. هنا ويغوت ديال H1- طافي ياك؟ وهنا 5 غوت طافي ياك؟ واخا سي غنبدا ندير لاجو. اش كيوقع؟ هادشي نخليه بحال هكا وغنجي هنا. ها هي البيوغات ديالي هاهي. كاينه ويت طاقي ياك؟ شحال كاينه؟ 5. هبطات الكوت الاولى. هبطات الكوت الاولى من اشطون مع مرات غياجو مع اول كوت من HCOH ياك؟ اش غيبقى في الميليو؟ غيبقى HCOH ومشات ليا H1- نطافي. مشات ليا كوت من HCOH ومشات ليا مع كوت ديال
H en moins. Donc, la réaction produite, il y a HCOOH plus H en moins qui va donner, bien sûr, HCO moins plus H2. Dis-moi, le dosage, les produits qui ont H2, toujours. Les produits qui ont H2. Et nous avons goutte de H en moins, on va faire une تلاقات مع جوت ديال AH اللي هو ACOH هنايا تفاعلوا شكون بقى في الميليو؟ الماء H2O HCO بقى فيه H2O ياك زيد ACO موان و ACOH نعم عرفتي إذا من لي دو رياكتيف شكون بقى في الميليو؟ بقاو 4 غوت ديال ACOH من لي دو رياكتيف شكون بقى؟ هذا مالو مشى طار علاش؟ دات الغوت الاولى ديال ACOH اش بقى ليا؟ بقى ليا ACOH اذا شكون الرياكتيف ليميتون؟ الرياكتيف ليميتون هو شكون؟ باقي حنا غاديين عرفت الغوت الاولى حيدات ليا الغوت الاولى ديال ACOH عرفت الغوت الثانيه حيدات ليا هذا عرفت الغوت الثالثه حيدات لي هذا غيبقى في تو لي كا شكون اللي غادي ليميتون؟ اشكون انا كنتحكم في لاجو بيوغال كتهبط كود كنسد اذا في لي كان الاولين كاملين شكون غادي ليميتون؟ اشكون كتنزل كتلاقى مع قطره مشات شكون كيبقى؟ من لي دو رياكتيف كيبقى HCOH عارفين؟ قلت الرابع زيد نقول الخامس حابس انا حبست لي دو رياكسيون مالو؟ فين هو الميليو رياكسيون؟ في المجال واش باقي في المجال شي رياكتيف؟ مبقى حتى واحد مبقى حتى شي رياكتيف نو لي دو رياكتيف سون ليميتون اذا في هذا الميليو هذا هنا فين كاين رياكسيون باقي لا رياكسيون تديرول دون لو مجال واش كاين شي اش او موان؟ نو بقى فيه شحال لداخل شحال كانت قلت لنا؟ 8 شحال هبطوا؟ 5 يعني ولا كانوا 5 إذا هاو مشى هذا مع هذا مع هذا مع هذا مع هذا شحال بقاو؟ 3 أنا نخليهم تما 3 وهبط واحد عارفين؟ إذا ماتنون اش كنتسمى أنا؟ كنتسمى في ليكيفالونس عارفين؟ كيولي الميلونج ستوكيوميتري إذا ليدي الأولى أول تيران في ليكيفالونس هو أن لي دو رياكتيف مالو؟ سون ليميت ها هو التيران الأولى ليكيفالونس باش كيتميز ليا ليكيفالونس ها هو idée numéro 1 les deux réactifs sont limitants et le mélange ستوكيومتري راه هي ما هي ليميتون راه هما لي ميلونج ستوكيومتري زين هذه l'idée numéro 2 l'idée numéro 3 باش كانوا نديرو راسي كندوي على الفوليوم ajouté à l'équivalence كندوي على الفي بي او هذا الفوليوم ديال لي 5 بوت اللي هبطوا من البيوغات لي 5 بوت اللي هبطوا من البيوغات الفوليوم ديالهم هو الفي بي او et le volume de la base ajouté dans le bécher pour obtenir l'équivalence mais pour obtenir l'équivalence ملي كنقول 5 بوت 5 بوت ولا 8 بوت 8 بوت 10 بوت 10 بوت شنو يعني؟ شنو كونتيتي؟ كونتيتي دو ماتيير ديال يعني في ليكيفالونس كتكون لا كونتيتي دو ماتيير في الميليو كتكون لا كونتيتي ديال لاسيد كتساوي كونتيتي دو ماتيير ديال لاباس إذا غتقول لي دونك كاتريام إيدي هي أن سي أ في أ زيرو يساوي سي بي في بي او اتونسيون الفي بي مالها فاريابل باغي نهبط الفوليوم لا باز تقييم إذا اللي حد ليكيفالونس الفوليوم اجوتي هو في بي هذا كندوي في ليكيفالونس ديالو تقييم إذا شحال هو لا كونتيتي دو ماتيير ديال لا باز كتقول لي سي بي في بي إلى في بي او حقاش ما زدناهاش كامل زدنا واحد الفوليوم دوني اللي هو الفوليوم à l'équivalence. Après, volume pour éliminer toute l'acide liquide في البشر. Après, رد معايا البال. ملي كنقول avant l'équivalence هبطات H au moins
تفاعلات مع ACOH ما اش اون قلنا يعطيني ليميتون. اذا اش كتستنتج على الدوزاج؟ اذا رياكسيون طبعا. طبعا ديما كيبقى واحد ساده بما ان عندي رياكتيف ليميتون اوتوماتيكمون رياكسيون طبعا. من من ديبار اذا اشنو هما لي كاركتيرستيك ديال الدوزاج؟ رياكسيون طبعا. فوالا رياكسيون مالها طوطال رياكسيون سيليكتيف سيليكتيف هو ان ندير لا سيليكسيون ماشي اي اسيد غيتفاعل مع اي باز طاقين يعني مثلا الا درنا هاد الاسيواش اخترنا هنا ايثاناسيد كنقولوا فير واخا المفيد ما كاينش في البروغرام ولكن كنفهموا بزاف ديال الحوايج ان الرياكسيون ديالو غتكون ليميتي ان الطول ديالو رقم واحد ان البي اتش 10 7 ان البي اتش ديالو بروش 7 الى اخره ماشي بيان سور لاسيد طاقين هذا ايثاناسيد فير طاقين لا باز اللي غندوزي بها كيخصها تكون باسفون. خص تكون لا باز فورسيمون خص تكون لا باز فورت طاقين اذا كنت غادي كندير هنا كندير لا سيليكسيون ماشي اي اسيد غدوزي باي باز والعكس اي باز دوزي باي اسيد كدير لا سيليكسيون لو شوا سميناها سيليكتيف troisièmement c'est une réaction rapide علاش رد معايا حنا دابا وصلنا لليكي ليكيفالونس بوان. اش كيوقع ليكيفالونس باش عرفنا ليكيفالونس اكسبيريمونطال شونجمون دو كولور في ليكيفالونس كيوقع ليا شونجمون دو كولور بوركوا جوستيفي لا ريبونس غتقول لي حباس استاذ انيسيالمون هاد الاسيواج كان في ميليو مع الغياجه على باز ديال الانديكاتور كولوري ضغط عليا مزيان اذا لا باز مشات ضغط على باز مشات اش بقى في الميليو بالنسبه للانديكاتور اش هي؟ اش اي ان دي اذا في الميليو دابا شكاين اش هي؟ اش اي ان دي في الميليو في ليكيفالونس اش كاين الاس او موان والاش نوطي عندك هادشي راه خطير جدا هادشي هذا نوطي عندك فاهمين هادو هادو مشاو ليميتون. سون رياكتيف ليميتون اذا بقى عندي اش اي ان دي الاش سي او موان اش 2 او اش غيدير الاش اي ان دي هو اسيد ومعاه باز اش سي او موان غيرياجي معاها غتقول لي دونك الاش اي ان دي لا رياكسيون انكس بلس الاش سي او موان اش تعطيني غتعطيني اي ان دي موان بلس اش سي او فاهمين اذا بويا كنت كندير لا برودكسيون ديال اش ديال اش اي ان دي اذا كان الكولور اوبسيرفي دون لو ميليو انيسيالمون افون لاجو هو الكولور ديال اش اي ان دي ميتنون اش كنبرودوي اي ان دي موان اذا كيوقع لي شونجمون كولور يوقع لي شونجمون كولور كنحبس تما كنعرف ان كاين اش كاين بوان ديكيفالونس اذا باش كنعرف راسي انه راه كاين بوان ديكيفالونس بالشونجمون كولور هادشي او نيفو اكسبيريمونتال رياكسيون ليميت. ها رياكسيون ليميت. ماشي تقول لك كيرياجي منو غير واحد شويه وكيرياجي دونك رد معايا البال دونك الرياكسيون هنا ندير ليها هي الدوزاج بيان سور شكندير ليه فلاش وحده هنا رياكسيون مالها طوطال بيان دونك رد معايا البال هنا مزيان كان عندي مثلا هاد البولو هذا مثلا اش كي عندي في الاول ان تي ايكال زيرو لو فوليوم اش تي ايكال زيرو كان عندي كان عندي كولور ديال اش اي ان دي ياك مثلا مثال هذا مثلا جون طاف ياك سير سير دابا في ليكيفالونس تي ايكيفالونس ياك غيولي عندي ديال كولور ديال اي ان دي موان طاف ياك سيبوزون هذا روج باش ندير ترانزيسيون من جون لروج علاش غندوز على الاورانج راه ماشي غنجي من جون نقص لروج كندير واحد ترانزيسيون ياك تكون رابيد. اكزاكتومون كتكون اش سموها لا تين سونسيبل دغيا ترانزيسيون دغيا كدير يعني انت بهذا وهذا زدتي انفلونس شويه بهذا كيجي هنا انفلونس شويه بهذا كيمشي عند هذا سونسيبيال
دغيا تقدر تمشي هنا ولا تجي هنا باقيين دونك ترانزيت كي دايره فيت في رابي هادشي سميناها ترانسفورماسيون رابي وهذاك الشيء علاش في لي زانديكاتور اخرى واش كيعطيك اكزومبل دو فيراج كيعطيك دو فالور راهما هادو زون دو فيراج maintenant j'ai le diagramme اللي كنلقاو هنا volume ajouté de la base et bien sûr le pH initialement يعني lorsque le volume de la base est égal à 0 أول valeur غينديكيها ديال اش سي او اش le pH le pH ديال اش سي او اش seul اللي سميناه اش le pH زيرو مثلا هي 2.7 مثلا إذا الدياغرام هكذا 2.7 خصني نفهم الدياغرام خلينا نقول لي انتربريتاتور ولا شي حاجه في الزمان ناسيونال طب معايا يعني انا بيوغات ياك في الاول ملي كانوا 5 هنا وكتهبط مثلا غير وحده شحال بقى 8 اذا المينو كي داير اسيدي فيه ولا باقا فيه اسيد زيد شوف انا ندير بي اش زيرو علاش بي اش زيرو راهو ما كاينش منه الى اخره المهم بي اش زيرو هو هذا زيد ملي كنزيد في لاباز اش غيبقى البي اش نوطاسيون علاش كنزيد لاباز باقي ولكن انا باقي تحت 7 صافي ياك باقي اسيد علاش لان الرياكتيف ليميتون شكون باقي المينيو مالو اسيديتي باقي واخا اسيد اذا شفتي اش بالك هنا كيبان ان البي اش كيتزاد ولكن دي مانيير لاجعه خفيفه ما كاينش شي شونجمون راديكال علاش لان انت عندك مثلا هنا قلنا 8 وهنا قلنا 5 الجوت الاولى مع الجوت الاولى الجوت الثانيه مع الجوت الثانيه شتيها وانت غادي كي داير المينيو اذا البي اش مالا فين كاين البي اش مالا فين كاين هنا اذا اش كينديكي باقي الجوت ديال الاسيد اذا باقي المينيو اسيدي ديالنا اذا باقي كينديكي لي حتى 7 شتيه اذا في هاد لافاز هادي الرياكتيف ليميتون شنو هو جود اخر مشات زيد مع جود زيد جود اخرى مع جود اخرى مع جود لو ميليو في ليكيفالونس كي داير شوف مال مشى هذا ومشى هذا شي ليكيفالونس الصوم رياكتيف لي اش بقى ليا اذا الميليو با كيدير فد كيطلع عند لاباز شتي الكوت الاخرى اللي كتبقى هنا اش كيبان لك كيبان انت غادي شويه ولكن شوف معايا مزيان شنو وصل لك هنا على شنو لو فوليوم اجوتي ياك افون ليكيفالونس شوف هنا الفوليوم اجوتي غير كوت شوف هنا الفوليوم اجوتي انا قلت هنا شوف هذا الفوليوم هذا شحال كبير كي كتبقى فارياسيون صغير وهذا الفوليوم كي داير غير صغير والفارياسيون في البي اش كبيره علاش؟ لانك دزت من ميليو لاوتر ميليو اسيد ميليو بازيك اذا كتولي غير حاجه قليله كدير لا ديفيرونس باقي اذا نقول واحد هبطات اليمينات هذا ما بقيتش اسيد طلع هذا فالور بازيك وانا طالع على الفالور بازيك دزت على 7 كتسمى لو بوين دو نوتراليتي كان في السيستم قديم هذا كتجيبو شي اكزاس نخدمو فيها ماشي هي بالضروره بوين ديكيفالونس لا ماشي بالضروره اش او بلس اش او فوالا الا كان اش او بلس مع اش او موان ساعات كيكون الميليو نوتر اما حنا دابا هنا ميليو كي داير بازيك اذا اوتوماتيكمون غيمشي اون فالور كبر من 7 يعني البي اش او يعني البي اش في ليكيفالونس اللي هو البي اش او خصو يكون كبر من 7 علاش في ليكيفالونس اللي هنا بازيك يعني انت من التلميذ اللي فاهم ترك معايا البال التلميذ اللي فاهم كيعطوك هما لي طونجونت كيعطوك لي طونجونت في لي زون دو فيراج اش كدير انت نصيحه مني ليك كتجي دير عام وديرهم بجوج ما ديروش الوسط غيخربقك ما ديروش في الوسط اما ديرو في ليكستريميتي الفوق
ولا ديرو تحت. اش دير انت؟ شد الدواء تاعك هو وطولو ولا راسك خدم على خاطر. اجي دير العمود تاعي وجهي. هذا الباع كونديكولير سوليد طونج. غدير المناصب ديالها. وغتجي الميليو ديالو. الميليو ديالو. الميليو ديالو. يعني هاد السيمون كتساوي هادي. وغدير عمود عليه. من الميليو دوز العمود عليه. هاد لانترسيكسيون هادي هي لو بوان ديكيفالونس. اللي كيقول لك عطيني لي كوردوني ديالها. تو سامبلومون غدير لا بروجيكسيون. كوف ici le pH E et ici tout simplement. علاش بقينا ال pH في المسبح؟ راه ان الميليو بازي يعني يجي يجاوب معاك يحط الرياكسيون ديالو معاك يحط رياكسيون في الكيسيون الاول في الدوزاج كيعرف ال pH اللي خصو يبقى شحال خصو يساوي واش صغار من 7 ولا 7 ولا كبر من 7 علاش فاهم كياناليزي ماتنو شنو يقول لك كاينين دي كيسيون غتبداو من لاكور وكاين دي كيسيون ما غتبداوش من لاكور خصك اناليزي رد معايا كيسا كامل شنو فيها يا اما عندك فوليوم تقلب على البي اش ولا عندك بي اش تقلب على الفوليوم اش كدير مثلا عطاني الفوليوم وقال لي قلب على البي اش كندير بروجيكسيون عطاني هاد الفوليوم في التمرين عطاني الفوليوم هو انا جبت الفوليوم واحد عطاني هو مثلا عطاني 50 ملي لتر كندير بروجيكسيون بي اش ايكيفالون هذا الفوليوم عطاني البي اش بروجيكسيون على عرفها الفوليوم كيعطيني البي اش كندير بروجيكسيون هنا اش كنلقى الفوليوم اجوتي ايكيفالون البي اش عارفين اولا اش كيقول لي في هذا الفوليوم اجوتي اعطيني لو رابور كالكول لو رابور دو لا باس لاسيد utilisé. D'après ce que dit maintenant, quand je volume année, quand je fais la projection, je trouve tout simplement le pH équivalent des 50 millilitres. D'après, on va donner le rapport ménagère, la relation traditionnelle, avec la fois pH, pKa, plus bon, H, c'est au moins. Sur H, c'est OH, tout simplement. Idem pH moins pKa. Que c'est le long de H, c'est au moins. À la H, ندخلوا 10 مسألة هنا باش نتفقوا ونكونوا كلير. هاد pKa واش غير؟ هاد pKa راه غياج لاسيد مع H2O، غياج مع لا باز. هي الديليسيون كتفاغي ديال الكراميلا صافي ديبون ديال التمبيراتور. اذا شكون اللي خلى البي اش بدا كيتبدل؟ كونسونطراسيون راه الكونسونطراسيون ملي كتزيد انت لا باز اش كيوقع؟ لا كونسونطراسيون ديال هاد لي دو كتبدل واحد كيكبر والاخر اش كيوقع هنا؟ ديميني او كور دو اش كيوقع هنا؟ اوغمونت او كور دو طون كان زيرو ولا اكس ولا اكس ماكس عارفين؟ إذا اللي خلى البي اش فاريابل هو هاد الرابور اش كيقول لك هو؟ عطيني البي اش عطيني الرابور عارف انه في واحد البوان في واحد الفاليور ديال البي اش كاين رابور خاص بها كاين رابور خاص اللي خلاته يكون عنده هاد الفاليور عارفين؟ مين جينا هنا مشينا شدينا الفوليوم معايا هو درت ليه البروجيكسيون لقيت البي اش ايكيفالون الفوليوم عوضت له لقيت الرابور ما فعلتوش شي قصه le pH moins le pKh, هنا بقات لي HCO moins HCO واش كيبين سميتي اون ديتاي في الكل اللي فات وقلت لكم هادشي غادي يجمع قالوا لا قلت لكم هادشي غادي يجمع وهذا البي اش راه هو هذا حسب الرابور صافي حسب الرابور يقول لك ديدوير ليسبيس بريدومينون ا 50 يقدر من الاول يسولك على هاد السؤال هذا أول سؤال. Lorsque déduire ou trouver l'espèce prédominante à 50, كندير projection, كنخلي pH, كنمشي هنا كنجي هنا. ياك؟ اش كنزيد؟ كنزيد واحد اللي آخر. بيان، دونك لقينا pH عندي pKa، اشنو غندير؟ نحسب الرابور. لقينا واحد HCO moins
sur H sur H كتساوي valeur X. Si X supérieur à 1, si X inférieur à 1. حسبنا صافي. إذا هنا دخل X أكبر من 1 يعني H0 أو موان على H0 H ماذا اللي هي X أكبر من طلع هذا H0 موان أكبر من H0 موان. هنا X أكبر من 1 يعني H0 موان على H0 H صغر من 1 طلع هنا. إذا H0 موان شتي؟ إذا هنا l'espèce prédominante ولا باز l'espèce prédominante هو في هذا الفوليوم أجود. إذا شاك فوليوم اش عنده؟ l'espèce prédominante. علاش؟ لأن عنده pH خاص به. المهم الدياغرام هذا كيبقى معطينا في هاد لي زونفيرون ديال لي كيستيون. جبد pH هادي ديما شدي انت عارف أي كيستيون تحطك من هنا عنده علاقة بهذا الفورمول هذا. هنا اش كندير؟ كنتخدم معاك لي كا بوسيبل. باقيين لقيتي اكس هنا راه ماشي قلت لك انا خصك تبقى هذه. لا درت معاك لي كا. زعما ديك بوان ديكيفالونس غتكون أكبر من 7. لا في البوان ديكيفالونس أكبر من 7. باقيين ولكن أكبر من 7 فهي بازي بالنسبة لهاش الدوزاج. ماشي بالنسبة للكوبل. أنا كندوي على الكوبل هنا. باقيين هادشي لو كوب شنو ندير؟ خصك تمشي للغولاسيون ديال الكوب. شنو هي؟ ديال كا او بي كا. فاهم؟ وكتدخل بي اش ديال لقيتي انت بالبروجيكسيون. اذا انت المجموعه عندك هنا كتبقى تدور فيها لي زونفيرون. اش كنسمي هاد لازون هنا؟ افون ليكيفالونس. اش كاين هنا؟ توجور هنا ابخي ليكيفالونس. انا قبيله اش كان عندي؟ كان عندي 8 ديال اليوغورت في البيوغات و5 هنا. باش وصلت ليكيفالونس اش وقع؟ هبطوا 5 من هنا طلعوا 5 باقي شحال بقى هنا؟ 3. باقيين يعني اش؟ وصلت ليكيفالونس وصلت لواحد فالور دوني اللي قلنا بما ان الميليو بقى عندي بازي فالور غتكون اكبر من 7. حليت الغوبي ديال البيوغات بقيت كنزيد اش اون شحال يدير بها؟ يطلع يبقى يطلع باقيين حتى غيولي واحد بقى اش؟ كونستون. إذا حنا عارفين أن البي إتش فاري أونتر 0 و 14. إذا أي باز عندها الليميت ديالها. غتوصل 12 تولي كونستونت، 11 14 تولي كونستونت. المهم اللي خلى البي إتش أنه بقى كيطلع أبخي ليكيفالونس هو أنني بقيت كندير في لاجور ديال لا باز. عارفين؟ تقدر ديك بوان ديكيفالونس تكون صغار من 7. اكزاكتومون. كاين 3 كا. Concernant le point d'équivalence, il y a 3 cas. Il manque à 7, قل من 7. هادشي كامل غنشوفو هنايا. على حسب الميليو. اكزاكتومون. اش بقى فيه؟ الميليو في ليكيفالونس اش نبقى؟ سيت بوان ديكيفالونس كيكون هذاك اش اون موان كيساوي اش سوا. لا. داكشي عندها بي اش. اكزاكتومون. في البوان ديكيفالونس بغيت نعرف انا شكون اللي سيت بريدومينون في البوان ديكيفالونس. اش غيكون البي اش؟ هو البي اش او. باقي؟ اذا الا كان البي اش او كيساوي 7 اش غنبقى لنا؟ هنا عندك واحد تروك ستورديبل غندوي من بعد. البي اش فاش؟ ليكيفالونس. هادشي كامل شنو فيه؟ ليكسبلوطاسيون ديال لاكو. فهمنا لاكو مزيان؟ اش نقدروا نجبدو به؟ ديما نهضر على اش؟ فوليوم والبي اش. بروجيكسيون كتبقى ودير في راسك هاد ليكواسيون هادي خصك ديرها دخلها راسك مزيان. مانتنون الا بغيت من اكسبلوطاسيون نلقى شي حويجات نبقى نلعب بالبي اش وبي كا الى اخره انا ما عنديش لاكو. واحد المساله هنا مهمه. الا جبنا الفي بي او قسمنا على جوج مثلا جاني هنا مثال جاني هنا هذا الفي بي او سور درنا لا بروجيكسيون بي كا. هادي هنا البي اش كيساوي البي كا. اش كتسمى هادي؟ دومي ايكيفالونس. هنا الفي بي او سور 2 كندير لا بروجيكسيون شنو تلقى؟ بي اش ايكال بي كا.
في اش كيساوي بي كا. يعني مثلا شديت انا هاد لاسين درت لي التريتمون ديال العظم، شديت لاسين هذا ياك درت لي الرياسيون ديال العظم كاع علاش يدينا في الكور تاعي بي اش بي كا حسبنا البي كا. جينا الدوزيام بارتي في ليكزارسيس ودرنا لي دوزاج نفس لاسين دي كونديسيون ديال المعلوم شدينا درنا لي دوزاج. انا معلم كنفكر اش غندير من لاكور، غنتاكد من لا فالور ديال بي كا تروفي في لا بارتي 1. غنمشي للفوليوم مع ليكيفالونس نقسمو على جوج خاصني نلقى البي كا اللي لقيت في لا بارتي الاولى ديال ليكزارسيس. عرفتي رد بالك هاد لي نوت هادو. غتقول لي علاش في الفي بي او سور 2 بي اش كيساوي بي كا، يعني هادي راه فالور ديال بي كا. عرفتي رد معايا. عندي انا كا ديال لو كو، كا ديال هاد لو كو شناهي؟ هادشي مزيان في الكور اللي فات. اش سي او موان زيد فوا اش 3 او بلس سور اش اش سي او كاينه ولا كايناش؟ الرياكسيون اللي عندنا حنا دابا هنا ها هي اش سي او اش بلس اش او موان شنو عطيني؟ اش سي او موان بلس اش دوز. تعرف ياك؟ هي صار الرياكسيون ديال دوز. سير اسيدي اش غتقول لي؟ غتقول لي يا استاذ حنا دابا واش افون ليكيفالونس ولا في ليكيفالونس ولا ابخي ليكيفالونس؟ في هاد البوان هذا افون ليكيفالونس. شنو هو في بي او؟ انا قبل من في بي او، يعني انا افون ليكيفالونس. شكون اللي غادي ليميتون هنا؟ واش واش موان يعني اكس ماكس فين غنجيبها؟ من اش موان يعني اكس ماكس شنو هي؟ هي سي فوا دابا ياك هي سي بي فوا. انا اش عندي هنا؟ عندي سي ا في ا ياك وعندي سي بي في بي وهنا زيرو اكس ياك. فينالمون عندي سي ا في ا موان اكس ماكس سي بي في بي موان اكس ماكس اكس ماكس هذا اون اكس ياك. واخا اعطيني يا سيدي اش سي او موان من طابل لو لا كونسوناسيون هي اكس ماكس هي اش؟ هي اكس ماكس على في ا بلس في بي. كاينه ولا كايناش؟ غتقول لي كاينه. علاش؟ راه كاين الفوليوم ديال راسي وحنا اللي خدامين في ليطا فينال، يعني راه كاين ميلونج، راه ميلونج يبقى ديالهم. واخا سيدي اشنو هي هادي؟ هادي راه غير كونتيتي دو ماتيير، وانك ديك الكونسونطراسيون خاصك تشد الكونتيتي دو ماتيير وتقسمها على فوق، لان دي مانيير جينيرال سي هي اكس سور في. واخا سيدي اشنو هي اكس ماكس؟ غنجيو لو رياتيف ليميتون. شكون لو رياتيف ليميتون؟ هو اش اون موان. اش غندير هادشي؟ يساوي زد وغنلقى اكس ماكس هي سي بي، اذا هي سي بي في بي على في ا بلس في بي. متفقين ياك؟ سير اسيدي بقينا الاول نجي الثاني اش سي او اش. اش سي او اش اش كتساوي؟ هي سي ا في ا موان اكس ماكس على في ا بلس في بي. سير اسيدي اشنو هي اكس ماكس؟ هي سي بي. هاي اذا هي سي بي في بي هي شنو هي؟ هي سي ا في ا موان سي بي في بي. عوض اكس ماكس باش سي بي فوا حقاش غادي قلنا اش نون ريلاتيف ليميتون سور في ا بلس في بي. تعرف ياك؟ سير اسيدي بقينا هادي. اذا انا قلت لك 1 سور اش سي او اش اش غتقول لي؟ تخيل برافو عليك. عارفين اش قالت لي؟ قالت لي اش او بلس 1 على 9 بيسونس موان بي. اذا نرجع شنو هي كا ا؟ كا ا غتقول لي استاذ باينه هي اش سي او موان فوا 1 سور اش سي او اش فوا اش 3 او بلس. كاينه ولا كايناش؟ تقول لي كاينه استاذ. هو هذا في هذا في هذا، هو هذا في هذا على هذا، ماشي هو هذا. هي هذه. سير اسيدي اش سي او موان اش كيساوي؟ هي سي بي في بي في ا بلس
VB fois instruction A شنو هي؟ هي VA plus VB voilà CA VA moins CB VB fois 10 à la puissance moins كاينه ولا كاينه؟ ولا كاينه؟ غتمشي طيب شنو نقول لك هنا؟ غادي نقول لك pour simplifier l'étude اش غادي ناخذ؟ غادي ناخذ CA VA كتساوي CB VBE بوان ديكيفالونس ديال هذه راه ديال ليكيفالونس ولا اللي خدام افون غير بور سامبليفي ليتود طاقين اما انا راه خدام افون ليكيفالونس باش نقدر نكمل ديمونستراسيون ديالي بقى عندي هنا بقى عندي سي بي على هادشي اذا كا دوفيان اش كتساوي هي سي بي في بي سور شنو سي بي moins CB VB شنو نضربها؟ 10 على puissance moins PH انا عندك CB غتبقى هي شنو هي؟ VB moins très bien 10 على puissance moins PH هذه هي KA طلع لي السي هادشي هذا هنا KA اش كتساوي؟ على HCO صافي نكمل هنا نطلع هادشي هنا تولي عندي كا فاكتور 2 موان في بي تساوي في بي سا بيسونس ياك اون remplace سي راسين اش اون remplace في بي par في بي او سور يعني سي في بي ايكال في بي او سور نعوض هنا غتولي عندك كا فاكتور 2 في بي او moins VBE sur 2 كتساوي VBE sur 2 c'est la puissance moins PH شحال هادي؟ VBE sur 2 مشات لي هادي مع هادي بقات لي كا sur la puissance moins PH دخل moins log ديال كا كتساوي moins log c'est la puissance moins log كا هي PK زيد moins log 10 على puissance PH هي بي اش هذا غير اش يولي بي اش هو 10 واحد هو 10 واحد اذا بقات لي بي اش تساوي بي اش اذا ملي كيكون الفوليوم اجوتي هو في بي سور 2 البي اش تساوي عندنا اوتر ديمونستراسيون اوتر اسيس في الدوزاج الحصه الجايه ان شاء الله